نتفليكس ما بتكلمش كل الناس، نايكي مش عايزه كل الناس تشتري منها، فيراري ما بتفكرش في الناس اللي بتحسب مرتبها باليوم. فانت ليه مصمم ترضي الكل؟ كل ما البراند يبدا يكبر شويه تلاقي ناس جوه الشركه تقول لك طب ما ليه ما نركزش على جمهور اوسع؟ يعني ليه ما نغيرش المسج؟ ليه ما نجربش نكلم شريحه جديده؟ والنتيجه بيبقوا عايزين يكلموا الشباب والكبار، الرجاله والستات، الكاشير والمليونير. في الاخر البراند بيبقى ملوش ملامح والناس تبطل تفتكره اصلا. في التسويق في قانون ذهبي مهم جدا، الا وهو اللي بيكلم الكل محدش بيسمعه. شوف ابل ما فكرتش تقول كل الناس لازم تشتري مننا، قالت ببساطه احنا للناس اللي شايفين نفسهم مختلفين، وده كفايه علشان تبني براند بمليارات زي ما حصل. ريد بول ما قالتش احنا مشروب طاقه لكل الاعمار، قالت لك احنا بنديك جناحات، يعني بنخاطب المغامر اللي نفسه يطير مش الموظف اللي نايم على المكتب. الاسبريسو مثلا ما بتكلمش اللي بيشرب اي قهوه والسلام، دي بتقول لك اللي عايز تجربه واحساس ولحظه فخمه من الهدوء، فبتخاطب شريحه معينه. النجاح مش في انك تدخل كل البيوت، النجاح في انك تسيطر على عقل فئه واحده بس تبقى رقم واحد عندهم. وده اسمه في التسويق نيش دومينيشن، يعني انت بتسيطر على زاويه واحده في السوق وساعتها الزاويه دي تبقى بوابتك للعالم كله. فاوعى تفكر لو قللت شريحتك هتخسر ناس، لانك لو محددتش اصلا جمهورك الناس مش هتحدد مكانك في دماغها. سلام.